बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज इंशाअल्लाह हम सूरह बकरा की आयत नंबर 26 से अपना सबक शुरू करते हैं। तो सबक की इब्तिदा करते हैं। इन्नल्लाह ला यस्तहयी इन्नल्लाह ला यस्तहयी अन यضرबा इन्नल्लाह ला यस्तहयी अन यضرबा مثلا ما بعوضة إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا وأما الذين كفروا فيقولون ماذا وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا يضل به كثيرا ويهدي
يهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين وما يضل به إلا الفاسقين.